السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو اليوم ما غيكونش بحال الفيديوهات الاخرين. اليوم ما غاديش نهضر على شي موضوع، par contre يقدر هذا الفيديو يكون كنشمل افكار ديال الفيديوهات اللي فاتوا. هاد الفترة اللي كنعيشوا ماشي فترة عاديه. هاد الفترة كنعيشوا واحد المناسبة كروية اللي بفرحة وحده خلات تبدل النفسية ديال البلاد كاملة. اليوم الناس خرجات، احتفلات، فرحات. كنشوفوا الناس ما كيعرفوش بعضياتهم ولكن يد واحدة في الفرح، حيت الناس اليوم حسات بواحد الحاجة اللي كانت ناقصاها، هي الفرحه. وهاد الفرحة راه ما جاتش من والو. اليوم هاد الفرحة كاينه حيت الناس خرجوا من واحد الروتين، خرجوا من واحد التعب، خرجوا من واحد الالام، خرجوا من واحد اليوم اللي عندهم كل نهار كيتعاود. اليوم كاينه واحد الحاجة جديده. الروتين راه ما كيقتلش غير الوقت، الروتين راه كيقتل حتى الاحساس. واليوم لاحظنا بانه الناس الى غيروا غير شي حاجة صغيرة من نهارو، النفسية ديالو كلها كتبدل وكتولي ايجابية. الفيديوهات ديالي اللي فاتوا كلهم كنت كنهضر بانه باش تغير نفسيتك وباش تغير حياتك خاصك تخرج من الروتين. اليوم الحمد لله كنشوفوا هذه الفكرة واقعية قدام عينينا. نهار واحد مبدل كيبدل الاحساس وكيبدل الحياة بالكامل، كيخرجنا من الالم للفرح. البارح ودعنا سنة 2025، سنة دازت بفرحها بآلامها، حتى هي واحد السنة تعلمنا فيها بزاف ديال الحوايج وضرتنا حوايج وفرحتنا حوايج. المهم سنة سالات البارح، دازت بحلوها بمرها بكل شيء. غنقلبوا صفحة 2025 بسلامه. 2025 ما نحاسبوا راسنا، ما نألموا راسنا، ما والو، bye bye وندوزو للصفحه الجديده. وفي الصفحة الجديدة اللي هي 2026 خاصنا نكونوا تعلمنا من 2025، ما نعاودوش الاخطاء، ما نعاودوش نديروا الالام، نخرجوا من الروتين، نبدلوا من حياتنا. ماشي كل عام كيجي كي اللي داز كي اللي جاي، خاص ديما العام الجاي يكون مبدل على العام اللي فات، خاص يكون تغيير. واهم شي حاجة خاصنا نستقبلوه بايجابية. تفاءلوا بالخير تجدوه. واليوم مع هذه المناسبة الكروية خاصنا نتعلموا بانه رحنا قويين، وبانه الفرح راه ماشي شي حاجة صعيبة. الا بغيتي تفرح راه غتعرف تفرح. كاينين الناس اللي تيقول لك انا هاد الكره اش دارت ليا، انا عندي المشاكل، انا هاد الكره اش غادي تزيدني. mais الكره ما غتحلك مشاكلك فعلا، ما غادي تزيدك حتى شي حاجة، ولكن حاجة اللي غادي تزيدك، غادي تزيدك طاقة، غادي تزيدك ايجابية. الا كنتي انت ما بغيتيش الفرح اليوم تفرح مع الكره، حيت بالنسبة لك ما غادي دير والو. الكره راه غير سبب باش تتعلم بانه راه ماشي تعيش في ديك القوقعة تاع الحزن حيت عندك المشاكل، خاصك تعيش مع مشاكلك، ما خاصكش تفرح، كتمنع راسك من كل شيء. الا كانت الفرحة ما غاديش تحل لك مشاكلك. واش الحزن اللي انت عايش فيه غيحلو لك؟ لا، ولكن ملي غتفرح ومنين غادي دير طاقة ايجابية، غتعطي لك واحد الطاقة اللي غتخليك تغلب على مشاكلك. هذيك تيكون غير سبب. راه الا ما حليتي مشاكلك بوحدك راه ما غادي يحلهم لك حتى شي واحد. ولهذا نفرحوا الا كانت عندنا الفرصة، علاش ما نفرحوش؟ على المشاكل كاينين، المشاكل ما عمرهم ما غيتقاداو. 2025 كانت فيها المشاكل، 2026 راه غيكونوا فيها المشاكل. غير هو الفرق هذا العام خاصنا نكونوا تعلمنا من العام اللي فات كيفاش نحلوا مشاكلنا هذا العام. ما غاديش نبقاو كما تنقولوا رويضه تدور وغيبقى داك le cercle vicieux كيتعاود. le passé ولا الماضي ماضي عليه كيتبنى، تجارب الماضي كتبنى عليها الحاضر والمستقبل ان شاء الله. وختاما خصنا نتعلموا بانه فيما كانت شي وقيته تفرح استغلها، ما تبقاش تسد على راسك. اليوم الحمد لله كنشوفوا الشوارع في بلادنا كلها حيه وكلها فرحانة. الناس في القهاوي ما كيعرفوش بعضياتهم وكيعنقوا بعضياتهم وكيد واحدة في الفرح. سنة سعيدة دخل علينا بالصحة والسلامة ان شاء الله. اللي عنده شي مشاكل الله يحلهم ليه، اللي حزين الله يفرحه، اللي دار شي حاجة الله يهديه. وهادشي اللي غنقول لكم، سنة سعيدة. و bien sûr ما غاديش نساو الكره وغنرجع للكرة، وغادي نتمنى للمنتخبين ديالنا ان شاء الله غير الفوز والكاس افريقيا ان شاء الله هذا العام، كاس مغربية ان شاء الله. وشكرا لكم، واللي وصل معايا لهنا bien sûr ما ينسانيش في les likes، في ال partage، و bien sûr دخلوا القناة ديالي فيها محتوى مهم ومحتوى اللي غادي تستافدوا منه. وشكرا بزاف بزاف، والى فيديو قادم ان شاء الله.